دايت مو بعيني. اليوم جايب لكم جلطة بالچيس جديدة، استخدام واحد. ما تخافون من الله انتو مسوين دايت المن؟ هاي الشحوم المن تعوفوها؟ الدهون الثلاثية المن؟ بس اريد اعرف ليش ما تخافون من الله؟ شوفوا لي الجمال عمي، شوفوا لي الأناقة، شوفوا لي الدهون اللي تنزل. الله أكبر، قلبي ما يتحمل حتى المنظر، ما أقدر أعلق، نفسيتي تعبت. جزر، خيار، طماطة، زيت زيتون، شدعي عليكم عمي، شدعي عليكم، بس أريد أعرف، ما أدري شو أقول. الموضوع محتاج وقفة حقيقية يا ناس يا عالم، بطلوا الدايت، النفسية محتاجة دهون. يدري ليش حارمين نفسكم؟ ليش؟ بس اريد اعرف ليش. شو مسويت لكم الدهون؟ بيبسي ما تشربون، شاي حلو ما تشربون، مشروبات غازية بكل اطيافها ما تشربون، صمون ما تاكلون، مخلصين اياها زيت زيتون وزعتر. ادري يهود انتو، بس فهموني شو اسوي لكم بعد، لو اني لو انتو. خلص الموضوع قفل، انتهت الرواية بعد لهنا، وكل من يوقف اتحدى، لازم ادمركم. دايت مو دايت، يل ما تخافون من الله دايت، وين تروحون مني؟ حتى بالحلم اطلع لكم.